Good morning. I kind of got stuck in this damn traffic where there's so many cars and I don't get a chance to, maneuver. I go in very slow pace with multiple hits on my brake. So this idea hit me, the idea of finding a niche. Finding a niche أو إيجاد شيء أو مكان أو شخص تعتبره يعني الأب الروحي إلك أو الشخص اللي أنت تحب توصل إلى مكانه. هذا الشيء أنا كنت أعتبره شيء يعني مو مهم، بس بعدين اكتشفت أنه راح يمكنك من تسريع عملية وصولك إلى مرحلة الاحترافية. ممكن احنا نسميها platitude، يعني مرحلة هضبية بحيث يكون عندك مستوى مقبول من اللغة و sustainable مو فقط مقبول. أنا كان عندي ناس كلش هاوي أشوف أنه أريد أوصل مستواهم، مثلا تشومسكي، مثلا ستيفن بينكر. طبعا أنا هواية أتحدث عن ستيفن بينكر لأنه هذا cognitive scientist و psychologist، عالم مشهور على مستوى العالم، عنده إنجازات ويعني منشورات وكتب، يعني حقيقة مرات أبالغ إذا أقول يعني راح تغير الشخص 180 درجة. أرجع للنقطة الأساسية finding niche، أنه أنت حاول تلقي مكان إلهام إلك تريد توصله أو شخص تريد تصير مثله، وحاول تشوف أكبر قدر ممكن من الفيديوهات والمقالات عن هذا الشخص تحديدا. هذا راح يسرع من عملية وصول، لأنه اللغة سبايدر ويب، يعني اللغة هي عبارة عن شبكة عنكبوتية، فكل شيء متصل بكل شيء. فبالتالي هذا الشخص راح يمكنك من التوسع على بقية الأشخاص وبقية البحوث وبقية المناهج وبقية المعلومات اللي راح تمكنك من تحسين مستواك اللغوي تحديدا. Finding niche. Try to find your niche. هذا الانسبيريشن اللي جاني سبحان الله واني لازق بازدحام من هذا المعدل في بغداد، فحبيت اشارك هذا. يعني كنت استمع الكتاب اوديو بوك ايضا ستيفن بينكر، راح يقول هذا يبالغ على ستيفن بينكر لانه التقيت به قبل فتره. الكتاب اسمه language instinct او غريزة اللغة، يتحدث شلون الشخص يكتسب اللغة، يعني عمليات الإدراكية اللي تصير بالدماغ تحدث باستخدام اللغة. حقيقة finding niche لازم تخليه هدفك. حاول تشوف شخص تعتبره يعني ملهم إلك، يعني godfather، تعتبره شنو نيش احنا نقول، بحيث يخليك تفكر بالطريقة والنمط التفكيري مالته. حاول تقرأ عنه، حاول تشوف فيديوهات عنه، طريقة تفكيره، مفردات اللي يستخدمها، وحاول توظفها بحياتك. هذا راح يفيدك أنه تتقمص شخصيته، وبعدين من تتقمص شخصيته وتصرفاته بعدين راح يصير لك استقلالية بشخصيتك، وتراكميا راح يوصلك إلى مستوى قوي وممتاز ومقبول باللغة الإنجليزية. شكرا لكم، وإن شاء الله يكون المقطع هذا ملهم إليك حتى يخليك تلقي النيش أو الجودفاذر اللي تعتبره فد شخص ملهم إليك. ربي يحفظكم.